السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو اليوم. كما عودتكم دائما في القناة ديالي كنشارك معكم الجديد في القفطان المغربي او التكشيطه او الجلابه او كل ما يخص الازياء التقليدية المغربية. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الجديد في التكشيطه المغربية. كما كتلاحظوا معايا غادي نبداو بهادو، كيف كتلاحظوا معايا بالتنبات الزواق المعلم، التنبات الجوهر، عفوا الجوهر مع الضفيره ديال 3 والعقيد حتى الارض. وهذه عاوده البنات بالطرز والتنبات والمرمى، السفيفه ديال المرمى كيف كتلاحظوا معايا، تنبات في الالوان، ودائما الفتيحات في الجناب. كنعرفوا دابا الفتيحات في الجناب ولاو دارجين بزاف. وهذا كيف كتلاحظوا معايا في العنيق ديالو، كيف كتلاحظوا داير بالسفيفه بتشرف، وداير بالسفيفه والطرز والتنبات والعقايد دائما. وهذا الموديل الغزال هذا اللون الاسود مطروز بالالوان ومنبت كذلك بالاحجار، الضفيره ديال 3 مع العقيدات والضريس ديال السنينات. وهذا عاود دائما الفتيحات في الجناب مع الزواقه في القفطان التحتاني. كنعرفوا دابا الفصاله ديال التكاشط، رجعنا لديك الفصاله القديمة ديال جداواتنا ديال زمان، الفتيحه حتى الحزام، كنعرفوا كانت قديمة ديك الفصاله. وهذه عاود كذلك كيف كتلاحظوا معايا دائما الفتيحات في الجناب، فتيحات التكشيطه مفتوحة من القدام وكذلك في الجناب فتيحات. وهذا القفيطن عاود هذا فيه الفتيحات قصارين ماشي طوال بزاف، فيه الفتيحات قصار لان القفطان ماشي بحال التكشيطه، ما يمكنش لينا نفتحوه حتى الفوق، غادي نبانو، ماشي بحال التكشيطه كتكون بحال التكشيطه الفوقانيه الدفينه اللي كنقولوا حنايا الدفينه، وكيكون القفطان من التحت. وهذه كيف كتلاحظوا معايا اللون ال blanc cassé مطروز بالاحمر والخضر، وهذا اللون الغزال حتى هو كيف كتلاحظوا معايا بالتنبات بالاحجار، هذا لون اخر فيه العقيدات في جوج ديال الالوان. والسفيفه دائما كنعرفوا رجعنا لدوك السفيف القدام، هذه السفيفه الاميرات. وهادو عاود جبت لكم فيهم ثلاثة الالوان، ال rose وال blanc cassé والبيض، وهذا الكحل هذا فتيحات قصيورين في الجناب. وكيف كتلاحظوا هذا الموديل هذا قفيطن من التحت والكيمونو ديالو ومع الحزام وبالحجيرات والعقيدات. وهذا عاود كيف كتلاحظوا معايا قفيطن في ال blanc cassé مخدوم بالكميمات من ثوب اخر، وهذا عاود بالتنبات، وهذا croisé قفطان croisé، وهذا عاود بالطرز، وهذا كذلك بالطرز. وهذه عاود ما شاء الله بالطرز والتنبات عامرة، والحزام رومي كيف كتلاحظوا معايا. نتمنى يعجبكم الموديلات وتاخذوا منهم افكار. اللي بغات تخيط شي تكشيطه ولا شي قفيطن، هذا عاود croisé، واللي عجبها شي موديل من هادو بغات تخيطو مرحبا، انا كنخيط. المعلومات ديالي دائما كنزلهم في الفيديو لتحت، اللي بغات تواصل معايا عندي la page ديالي في الانستغرام وعندي la page ديالي في الفيسبوك، المعلومات ديالي في صندوق الوصف لتحت. اللي بغات شي موديل عليها غير تسكريني الموديل وتدخل عليا اما la page ديالي في الانستغرام او لا في الفيسبوك. وشكرا لكم على المشاهدة، الى الفيديو المقبل ان شاء الله باذن الله.